مهم الدولار يوصل 23 جنيه، المهم ان البيزو المكسيكي ينهار قدام الجنيه، فده انجاز كبير قوي. شوفوا بقى الدرهم الكويتي بيجيب ايه، يعني فيديو بجد صدمني فعلا. بصوا بقى الدرهم الكويتي بيجيب بكيلو بانيه، اليورو بيجيب نص كيلو بانيه، الجنيه بيجيب كيس عشان تحط فيه الكيس البانيه. يا سلام، معادله يعني محللين الاقتصاد يعني بينوا لك الجنيه بيجيب ايه. والعمله الكويتيه بقت 73 او 72 حاجه زي كده. وكمان اليورو بيجيب نص كيلو بانيه، والجنيه المصري بيجيب كيس اللي بتحط فيه البانيه. يا سلام والله، كيلو جبنه الترك وصلت 140 و110 و100، شويه هتبقى اغلى من اللحمه. وبعدين يا جدعان هنوصل لحد فين؟ فعشان كده انا بقترح عليك، يعني معرفش بقى الفكره دي هتعم عليك ولا ايه، هتقول لي مثلا ايه هنعمل ايه. اولا لو انت ما بتبداش بقى تربي طيور، تبدا تربي طيور عشان تبدا توفر البروتين الحيواني. هتقول لي البادي او الاعلاف وصل 17000 جنيه الطن او 15 على ما اعتقد ما بين الجنين. يعني هنعمل ايه طيب؟ بص انا شفت فيديو، الفيديو ده عجبني. جايب ايه بقى؟ كيلو البطاطا ب 3 جنيه 2 جنيه. طبعا ده مش هيعتبر بصوا بقى الفيديو، مش هيعتبر يعني ايه بديل، يعتبر بديل للعلف. وفي نفس الوقت ايه انت بتنوع، بتشوف مثلا الفواكه اللي خلاص بتبوظ، بتشوف مثلا مصادر زي اللي عندك الحاجات اللي هي الجايه دي بقى ايه من الجوافه، الرمان بتشكل. بس بالنسبه للفكره البطاطا ويتقطع بالنعومه دي ويتقدم للبط او للطيور، برضو بتوفر من البروتين الحيواني. وفي نفس الوقت اهم حاجه تكون عامل عازل، مكان يبقى نظيف، تبقى فاهم تجيب كميه على قدك ما تكترش. الحاجات دي يعني لازم تبقى فاهم فيها. وان شاء الله كده كده هنبدا نعمل دورات، فتابع معايا يعني، فشجعني ان انا اعمل الموضوع ده. ونبدا برضو ايه، تبدا برضو لو حابب برضو ايه يعني في وقت الفراغ لو في تقدر تزرع اهل بيتك، يعني حاجات اللي هي ايه خفاف يعني. ما علينا، المهم اللي انت بتقدر توفر من البروتين الحيواني. هتقول لي طيب يعني العلف، ما قلت لك اهو العلف اهو، هتعمل ايه طيب؟ هنا بقى في فيديو تاني عجبني اول فيديو ده. بص بقى ده الفيديو ده بيبين لك ان تربيه السمان انتاج البيض غزير جدا بالنسبه انتاج البيض السمان. بيض السمان يا جماعه عشان تبقوا فاهمين طعمه عامل زي البلدي، والله عامل زي البلدي. انا كنت بربيه وغير كده احسن يعني بالنسبه كالتربيه، مناعه كويسه، يستحمل العوامل الجويه، الفيروسات. طبعا اهم حاجه النظافه. هتقول لي ما عنديش مكان، اقول لك عندك البلكونه بتاعتك تبدا تخصص نص متر في نص متر، المهم تبقى مقفل المكان. ليه قلت لك السمان حجمه صغير، مكان صغير. طب ده حلو في ايه؟ في اللي انت تبدا تاخد بس بيض. هو في الانتاج البيض بعد عمر 30 يوم او 40 يوم على ما اعتقد، 40 يوم بيبدا بيبيض. تمام؟ فالبيض ده يعني السمانه الواحده بتبيض 300 بيضه في السنه. بياكل قد ايه بقى بادي؟ بياكل حوالي 2 جرام، يعني 2 جرام قصاد يعني شوف بقى 300 بيضه في السنه. طبعا في فتره بتريح السمان وطبعا وكده عبال ما يربع عنقود. طيب هتحتاج مثلا كل ذكر بيحتاج كام انثى؟ يعني مثلا في ناس بتقول لك 3 وفي ناس بتقول لك 5. فانت كده كده اساسا السمان ما بيلقطش، هو انتاج بيض حلو قوي. حبيت بقى تجيب بقى انواع تانية للبيض والتفقيس، ده شغل بقى الفراخ البلدي. ليه بقى؟ كل ده ليه عوامل فيما بعد اللي انت تقدر توفر وتعمل بالنسبه اللي هو التوفير البروتين اللي انت كده كده مهما انت عندك دلوقتي الفيديوهات اللي ظهرت دي اللي موتت اصحاب المزارع، موتوا كتير بسبب قله الاعلاف. طبعا في ناس يعني هاجموهم كتير وده حرام اصلا ان انت تموت كتاكيت بالكميه دي. انت لو طلقتهم في الشارع ربنا يرزقهم، يموتوا اللي يموتوا، اللي يعيش. المهم الناس دي يعني في ناس بتقول اللي هو فعلا ممكن يتربوا زي الفراخ البلدي. ليه بادي معين، ليه تركيبات معينه طبعا عشان يوصل لل 2 كيلو و3 كيلو و4 كيلو. يعني مش مهم يوصل لل 3 كيلو، لو اتربى زي البلدي وصل لكيلو ونص كيلو المهم هيخفف من الاسعار. ما اجيبش انا اروح اجيب فرخه مشويه بالاسعار دلوقتي 120 و100 جنيه. مفيش 100 جنيه دلوقتي، بعد كده هتجيبها ب 500 جنيه الفراخ المشويه. لو انت مش هتعمل الموضوع ده، القليل في بركه عن الكثير. فانا بقول لك لما تبدا قليل هيعود عليك بالنفع. فعشان كده بقول لك السمان بالنسبه لو انت ما عندكش مكان ده في البلكونه، في نفس الوقت هتستفاد من البيض. طب انت كده وفرت من
عناصر البروتين بتاعك من اللي هو البيض. في نفس الوقت تبدا تذبح بعد سنه تجدد القطيع بتاعك. ده بالنسبه للسمان مش صعب، واهم حاجه طبعا تبقى مقفل. بالنسبه بقى حبيت بقى تعمل بقى ايه عندك مكان على السطوح زي ما قلت قبل كده، برضو بعيد الكلام ده كذا مره عشان الناس برضو تشجع. اللي انت مثلا تجيب فراخ بلدي وبعد 3 شهور تبقى عامل حسابك، او 3 شهور ونص تبدا بقى عامل حسابك اللي هو هيبدا يبيض. الفراخ ممكن في فراخ بترقد وفي فراخ ما بترقدش، وفي فراخ بتقطع بتبقى قطع بيض طبعا على حسب طبعا التغذيه وعلى حسب سبب. طبعا مش هقول لك هات بادي بياضي، وطبعا البادي البياضي غالي. لو شويه اكل اللي هم متبقيين الرز والسلطه والحاجات دي اللي بتشبه، لا انت ممكن تحطهم مع شويه بادي صغيرين كده، تعمل ايه تركيبات مع المهم ايه بالبلدي كده اللي هم ايه بواقي الاكل اللي عندك في البيت يكفيهم طبعا مع الاعداد القليله، ما تكترش في الاعداد. حبيت تعمل قطيع بتسيب الفراخ، بتسيب فراخ مثلا بيرقد، في فراخ بترقد وفي فراخ ما بتبيضش. اللي ما بتبيضش ده تبدا ايه على سبيل المثال تجيب 15 فرخه او 20 فرخه، تعمل حسابك تقسمهم على جزئين. الجزء الاول طبعا هيبقى فيه اللي هم الديوكا، دول هتاخد الديوكا ضعاف ايه تذبحهم وتاكلهم، واللي هو ده يكبر ويتعمل منه قطيع ويخصى بالقطيع ده تسيبه اللي هو صحته كويسه عشان لما يبقى الفرخه تبيض تطلع يعني ايه سلاله كويسه بمعنى اصح. طيب عندك بقى الفراخ ما بتبيضش بتذبحها وبرده بتاكلها بالهنا والشفا. طب عندك فراخ ما بترقد وفي فراخ ما بترقدش، بتسيب اللي يرقد يرقد واللي ما بيرقدش ما بيرقدش. اللي ما بيرقدش هتاخده تبيعه ابسط ما فيها، او تاخده مثلا في البيت عندك وتوفر برده يبقى عندك من عناصر البيض من عندك في الثلاجه. كل يوم لما تطلع تلاقي بيضتين 3 4 5 على حسب طبعا الاعداد هتوفر. والفرخه اللي عايزه ترقد بتسيب لها البيض. وهتلاقي عندك كتاكيت، اهم حاجه طبعا الكتاكيت دي عايزه تحضير وعايزه مكان يعني مقفول لوحدهم، بحيث برضو ايه يعني الكتاكيت ممكن شويه برد يموت. المهم ايه تبدا بالاعداد القليله عشان الاعداد القليله دي هتمهدك ان انت تجيب حاجات اكبر وتبدا تتاجر، او الزياده تبيع او تهادي، او يعني على حسب طبعا انت ودماغك. المهم كل ده بقوله لك ليه عشان تبدا ان انت يعني ايه تقرب الفجوه في الاسعار الغلاء، وفي اللي انت تبقى عندك ايه خلفيه عن تربيه الطيور، وخصوصا اساسا الفراخ البيضاء او اي طيور بتشتريها من المجزر مش هيبقى بنفس الطعم اللي انت بتعمله في البيت. فالموضوع يعني هتختلف اختلاف كتير. غير على سبيل المثال الفراخ البيضاء لو جبتها واكلتها بيض صافي من عندك هتلاقي الطعم احسن من الفراخ بتاعت المنظر. ليه؟ ما تعرفش واخده هرمونات، ادويه طبعا كتير، حاجات كتير. لما انت بتحط مثلا زي الاعشاب في طريقتين من الدورات، دوره بين الاعشاب ودوره من الحاجات اللي هي الحاجات اللي انت تقدر تتعامل مع الصيدليه البيطريه بتاع الكتاكيت، تقدر تفرق ما بين الحاجات الضاره والحاجات النافعه. يعني ده كده كده هيبقى في بيتك وهتجيب الحاجات اللي تنفعك، فمش معقول انت هتحط حاجه انت يعني انت هتاكلها. وغير كده قلت قبل كده يا جماعه في ناس بتعمل بالاعشاب توم بصل حاجات كده. ان شاء الله هنبدا تعمل الدوره دي. فعشان كده بشجعك ان انت تبدا تعمل الموضوع ده، ومع الوقت هتكتسب خبره. فعشان كده يا جماعه يعني تشجعوا لو عندك وقت تعمل اهل بيتك. ما عندكش مكان قلت لك في البلكونه بالنسبه للسمان، حتى لو فراخ مثلا في اعداد قليله اهم حاجه تبقى مقفل، النظافه، التحصينات، الحاجات الاعشاب. قلت لك برده البيض ما تكترش تعمل خلطات، تجيب مثلا من الحاجات الفواكه اللي هي قربت تبوظ تروح برده نفس الكلام مع التحصينات بتاعت الصيدلات البشريه بتاعت مثلا حاجات بتاعت الديدان، حاجات يعني معروفه. يعني لو دخلت الصيدليه ومش فاهم وكل حاجه كمان متوفره على النت. بس انا بكلمك على فكره البدايه عشان لما تيجي تواجه مشكله تبقى عندك خبره وتبدا تصلح من الاخطاء وتبدا ايه تطور تدريجيا وكده. بتاع الفيلم مش عايز اطول عليكم، بس انا بقول لكم الفكره وانت بتبدا ايه تبدا بالاعداد القليله عشان يبقى عندك خبره. وبالتوفيق للجميع. وكده انتهى الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.